في الدار يعتذرك ليك. ايه بابا. انت وش بيك بقرة؟ ضربني يا بابا وداه. كيف يبيع لك جداك في وجهك؟ وشيري الله هذاك الكادر عزيز عليا يا عمر، يسوى واش يسوى، كون يمدوني كيف هذوك نهبل من راسي تبيع لي الكادر تاع جده وتشري لي لاويه. يا اخي بصح هي مات الله يرحمه. مات الله يرحمك، صح الكادر هذاك اللي تونس به انا، تونس في قورتك انت ولا؟ وبابا نزيد لك. واش؟ البرنوس هذاك تاع اللي تزوج به تاع جدي الله يرحمه. ثاني جدي بعتوه. باعوا. يا عمر راك ديتي la famille. الحاج شكون اللي مازال يلبس البرنوس؟ روح نوضي نوضي عليا نوضي، اطلعوا اطلعوا اطلع انت وياها، اطلع اطلع اطلع، خامجين هذوك، اطلع اطلع اطلع.